الاستماع. الاستماع ثم الاستماع ثم الاستماع. المهارات الأساسية الاستماع. اتكلمنا عن الدعم ودلوقتي بنتكلم عن الاستماع. أنا ما ينفعش أساعد حد أنا مش سامعه. لما كنت بتكلم عن الدعم كنت بقول إن إحنا بنعمل إيه؟ إحنا كمراية، إحنا بنعكس الشخص اللي قدامنا. فأنا بدخل مع الشخص وأنا ورقة بيضة اللي بتكتب عليها الكلام اللي هو بيقوله، فأنا ببقى محتاج إن أنا أسمعه. طب ما إحنا بنسمع، انتوا مش بتسمعوا. انتوا دلوقتي اصلا ممكن يبقى قاعدين قدام قاعدين قدام الموبايل او اللابتوب، والمفروض انتوا بتحضروا معايا بس انتوا مش سامعيني. ممكن تبقى انت سامعني ولكن دماغك بتفكر في هتطبخ ايه النهارده، الفطار هيبقى ايه، انا كنت عايزه اروح اجيب كذا من الحاجه الفلانيه، ده انا عايز اصحي ابني واعمل في الحاجه الفلانيه. دماغك مش معانا، فانت كده مش سامعني. فمعنى كلمه الاستماع ان انا ببقى سامعه بجد. احنا ربنا خالق عقلنا تمام بيعالج 10,000 كلمه في الدقيقه. يعني بيعالج 10,000 كلمه في الدقيقه. يعني المفروض عشان انت ما تسرحش تسمع 10,000 كلمه في الدقيقه. طبعا ده ما فيش حد بيتكلم كده. اسرع ناس بتتكلم بتوصل ل 200 كلمه، 280 كلمه، ده اسرع حد يعني بيتكلم. وناس ما بتوصلش اصلا. المتوسط العادي في الرينج في الكلام من 100 ل 150 كلمه في الدقيقه. ولكن عقلك عنده قدرات ان هو يعالج 10,000 كلمه في الدقيقه. فعشان انا عقلي عنده قدرات يعالج 10,000 كلمه في الدقيقه، وعشان انا بسمع 100، ف 10,100 ففي جاب، في فجوه، فغصب عني عقلي بيسرح. عقلي بيسرح. طيب انا محتاجه اعمل ايه عشان اسمع كويس؟ محتاجه اعمل ايه المهارات اللي ممكن اركز عليها كده عشان اسمع كويس؟ ما ان احنا هنتكلم على الاستماع، فاكبر مشكله انا بشوفها في الكوتشز اول ما بيدخلوا الكورس عشان يبداوا يتعلموا كوتشنج ان هم بيتكلموا كتير. بيتكلموا كتير. يعني ايه بيتكلموا كتير؟ يعني انا دايما مثلا في الكورس، احنا في الكورس بتاعنا الاساسي بيبقى دايما عندنا تدريب عملي، فبدخل اشوف الناس هما بيشتغلوا مع بعض، فبلاقي ان الكوتش نفسه عمال يتكلم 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 كتير. طبعا ده غلط. المفروض في جلسة الكوتشنج انا بتكلم 30%، 20 30%، والمساحة الاكبر للشخص اللي جاي لي. يعني فكروا كده، افتكري مرة كان حد جاي يشتكي لك، كان بتقول 3 4 5 6 كلمات ممكن، وتلاقيك بتقطعيها اصل انتي قلتي كذا. طب هو فاهمين قصدي؟ فالشخص بيبقى محتاج مساحة عشان يتكلم. فألف ب لما بنيجي نعمل جلسة كوتشنج، العميل بتاعي او المستفيد بتاعي هو بيتكلم اكتر مني بكتير. يعني ممكن نقول ان هو بنسبة 4:1 مثلا، 4:1. يعني هو مثلا لو السيشن بتاعتي او الجلسة بتاعتي 60 دقيقة، فتقريبا العميل بتاعي ممكن يكون بيتكلم 45 دقيقة وانا بتكلم 15 دقيقة. وال 15 دقيقة اللي انا بتكلمهم دول يا اما بسأله سؤال يوضح لي او بعمل له تلخيص للي هو قاله. فده الاستماع. فلما تلاقي نفسك عمال تقول كتير، فدي مش كوتشنج. انت ممكن تعملوا استشارة، ده مش كوتشنج. فده رقم 1. رقم 2، زي ما احنا كنا بنقول كده، ان انا دايما بلاحظ وانا بسمع الجمل واحط تحتها خط، ممكن اعيد الجملة تاني. انا كمان دايما بلاحظ الكلمات المتكررة. يعني ايه؟ يعني لما باجي اشتغل مع حد ولا بتقول لي ايه او هو بيقول لي ايه، انا طول عمري بقول لك ان انا مفيش مني فايدة. ده وانا في الحضانة كان دايما المدرسة بتاعتي تقول مفيش مني فايدة. حتى لما كنت في وانا يتكلم شويه بعد شويه ليه بيقول لي كلمه ايه. او انا حتى في الجامعه كان دايما المعيد الدكتور بتاعي يطردني يقول لي انت مفيش منك فايده. حتى لما اتجوزت دايما مراتي يقول لي مفيش منك فايده. الكلمه دي اتكررت مره واثنين وثلاثه.
معنى الكلمه دي اتكررت مره واثنين وثلاثه، فاذا الكلمه دي ليها معنى. الكلمه دي ليها مدلول بيسموه مدلول نفسي جوه الشخص كده. اول ما الاقي كلمه عند العميل اتكررت مره واثنين وثلاثه لازم اعرف معناها ايه. لما حد يقولك في السيشن بتاعته انا فاشل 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 مره واثنين وثلاثه، فهنا لازم اعمل ايه؟ لازم ان انا اساله هو معنى الفشل ده ايه بالنسبه لك؟ الفشل ده هو اللي هو ايه؟ الفشل ده ايه؟ الفشل ده ايه؟ اوكي؟ طيب فنرجع تاني ونقول في الاستماع انا لازم وانا داخل السيشن وانا بشتغل السيشن بتاعتي اكون مركز في السيشن بتاعتي وبس. طب ده هعمله ازاي؟ اول حاجه هعملها وانا بسمع الشخص ان انا قبل ما ادخل جلسه كوتشنج لازم ابقى افصل على العالم الخارجي. ازاي افصل؟ دي بتاعتك انت. يعني حد ممكن يقول لي والله انا ممكن افصل بان انا اقعد 5 دقايق مثلا اتنفس، اعمل تنفسات. ممكن حد يقول لي انا هعمل 5 دقايق مديتيشن. ممكن اقول حد يقول لي مثلا ان انا هبقى بعمل الجلسه وانا مخلص كل الحاجات اللي ورايا. ده هيساعدك اكتر. يعني مثلا لما انا بقول للناس لما تيجي تعمل جلسه كوتشنج اختار وقت تكون انت فعلا فيه فاضي. يعني ما تختاريش مثلا وقت تكون ولادك راجعين من المدرسه مثلا حاطه الاكل فيه على النار. فانت هتعملي كوتشنج ازاي؟ انت اصلا دماغك في اللي هيدخل عليكي دلوقتي، انت دماغك في الاكل اللي على النار، انت دماغك في كذا. فدايما باخد بالي كويس قوي وانا رايحه وانا بعمل جلسه كوتشنج او بحط ميعاد لجلسه كوتشنج او بتكلم مع حد عشان اسمعه كويس. لازم ببقى مديله ذهني قدر المستطاع. يعني احنا في الصلاه عندنا بنتعلم دايما احنا ايه؟ نركز في الصلاه، صح؟ يعني نحاول دايما ان احنا نبقى مركزين مع العميل. مركز مع العميل في ايه؟ ان انا دايما لما بلاقي العميل بتاعي بيقول بعض الكلمات المتكرره دايما بساله عليها. حلو. من الحاجات المهمه كمان ان اوقات كتير، ودي هتلاقوا عليها فيديو، انا ان شاء الله عايزه هنزل لكم فيديو من قناه اليوتيوب فيه حوالي 20 فيديو عن الكوتشنج كده، عايزاكم تسمعوهم. اوقات كتير العميل بتاعي وهو بيتكلم معايا بيسالني سؤال، فتيجي واحده تعمل ايه؟ تبقى بتتكلم تقول لي بس هو يا دكتور انا مش عارفه هو جوزي ما بيحبنيش ليه؟ هو جوزي ما بيحبنيش ليه يا دكتور؟ هنا اوقات الكوتش بيعمل ايه بقى؟ بيبقى واقع في فخ. انا هقول لها ايه؟ هو انا هقول لها ايه؟ انا ايه اللي انا ممكن اقوله؟ انا مش عارف انا جوزها بيحبها ليه. طيب هنا طب اعمل ايه؟ في الاغلب لما العميل بتاعك بيجي يسأل سؤال، فهو في الاغلب اصلا بيسأله لنفسه. فهو لما بيسأله نفسه بس بيقوله بصوت عالي، فهو كل اللي محتاجه منك ان انت تعيد عليه السؤال تاني. يعني لما حد بيسألني كده بقولها انا بروح قايله كده بالظبط، صحيح هو ليه جوزك، يا ترى انت شايفه ليه جوزك ما بيحبكيش؟ عارفين اللي بيحصل؟ تبدا هي تسال نفسها اكتر، فبتبدا تطلع الاجابه من جواها. اوكي؟ طيب نقطه مهمه تاني في الاستماع وهي الصمت. كنت بكلمكم من شويه ان احنا المفروض في اي جلسه كوتشنج واحنا بنسمع الشخص لازم يبقى في عندنا حضور، نبقى حاضرين معاه. انا حاضر معاه، انا هنا ودلوقتي. احنا بنسمع هنا ودلوقتي، انا هنا معاه بدماغي بعقلي بتفكيري بالورقه والقلم وانا هكتب، انا هنا معاه دلوقتي. ده رقم 1. رقم 2 انا بديله المساحه الاكبر ان هو يتكلم وانا ببقى ايه؟ ساكت. وهو ده الصمت من المهارات المهمه جدا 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 جدا، ان انت تسكت. ده من الحاجات المهمه. يعني عايزه اقول لك مثلا اوقات لما حد بيتكلم فتروح انت مقاطعه بكلام، لا اسكت سيبه يكمل كلامه. امتى بقاطع الشخص؟ لما الاقي الشخص بيتكلم في تفاصيل او في حاجات يعني ملهاش اي علاقه بالموضوع خالص، وهنا احنا دي بنسميها مقاطعه مفيده. المقاطعه هنا بتبقى مفيده، لازم اقاطع الشخص هنا. فانا هنا بقاطع الشخص انا هنا بقاطع الشخص لانه بدا يتكلم في تفاصيل. يعني تقول لي وانا دايما بتخانق مع جوزي مش عارفه ايه، وانا حتى امبارح وقعدت اعمل وبعدين كنت محتاره مش عارفه اعمل اكل ايه، اعمل مش عارفه. هي هنا بتتكلم
في اي تفاصيل. هنا مش لازم خالص ان انا ادخل هنا بقول طب خلينا نرجع تاني لقصه الخناقه اللي كان مثلا بينك وبين جوزك. هنا بعمل ايه؟ برجعها تاني للموضوع الاساسي. هنا لازم اعمل ان انا اعملها مقاطعه. فالمقاطعه من الحاجات المهمه لما الشخص يدخل في تفاصيل كتير. طيب ده بيحصل امتى؟ لما انا ببقى هنا والان، انا سامعك بكل جوارحي، انا مركز معاك انت وبس. وكأن بالظبط يا جماعه واحنا في الكوتشنج لازم بنتخيل نفسنا ان انا وانت في بابل، يعني انا والعميل بتاعي في فقاعه، انا والعميل بتاعي في دايره مغلقه علينا، في صوت بره، في عربيات، في معرفش ايه، انا ماليش دعوه باي حاجه خالص، انا مركز الساعه دي معاه. وخاصه انا عارفه ان في ناس فيكم دارسين، الناس لو انت بتاخد سواء بتاخد فلوس او ما بتاخدش فلوس، بس لو انت بتاخد فلوس على السيشن دي لازم تبقى مركز معاه قلبا وقالبا، لان ده وقته هو اشتراه منك، يعني ده وقته بتاعه هو مش بتاعك انت. فده فكره الاستماع. في كده في الكورس الريزولف اللي احنا معتمدين منهم دكتور ريتشارد يعني بولستد، بيتكلم عن حاجه في الاستماع اسمها الاستماع الانعكاسي، ريفلكتيف ليسننج. ريفلكتيف ليسننج ده ايه يا جماعه؟ ان انا بسمع الشخص وبس، كل فتره كده بعكس له اللي هو قاله. اوقات كتير في جلسات انا بسميها جلسات فضفضه، في جلسات بسميها جلسات فضفضه. اوقات بيبقى في جلسه الشخص جاي عايز يتكلم وبس، هو مش محتاج حد يديله حلول. ودي حتى انا ما بسميهاش جلسه كوتشنج، يعني اوقات انا بقول دي جلسه فضفضه، نخليها جلسه فضفضه. بيبقى شخص عايز بس حد يسمعه، مش عايز حد يديله حلول، مش عايز حد يحل مشكلته، هو عايز حد يسمعه مش اكتر. وده اللي انا كنت بقول عليه، لو احنا عملناه مع اولادنا ان احنا نبدا نسمعهم، اسمعهم من غير احكام، اسمعهم من غير اوامر، اسمعهم من غير ما اغلطهم، بس اسمعهم. اوقات كتير لما الناس بنسمعها بترتاح وبتبدا تشوف الوضع اللي هي مش شايفاه.